السلام عليكم. التشبيح اللي شفتوه هو هذا الشخص. مباراة سوريا لبنان، سوريا خسرت، اجا هذا الشبيح، عفوا اجا هذا المشجع قال له لهاللاعب اطلع ما بدنا اياك، قام شال الطابة وضربه فيه. الغريب بالأمر ما حدا حكى ولا حدا عاقبه. طبعا هذا الشيء أكيد لأنه الشبيح على راسه ريشة بزمن أبو كلسون، وهلأ الغريب بالأمر لساته على راس شغله، وما حدا، لا محمد حامض ولا حدا عاقبه ولا طرده. وفي هذا الشخص كمان سب المشجع بألفاظ انتو بتعرفوا. بدنا منكم توصلوا.